دابا غادي ن partager معكم ال confiture ديال السفرجل. عندي هنا جوج ديال السفرجلات، غسلتهم مزيان وقشرتهم، وغادي نحيد ليهم حتى ديك القشرة الصفراء الفوقانيه، نقطعهم طريفات صغار ونديرهم مع السكر. السلام عليكم. دابا غادي ن partager معكم ال confiture ديال السفرجل. درت هنايا جوج ديال السفرجلات، قشرتهم ودرت ليهم عصير ديال واحد الحامضه، السلام عليكم. غادي ن partager معكم دابا ال confiture ديال السفرجل. هنا عندي جوج ديال السفرجلات، قشرتهم ودرتهم في الكاسرونه، كبيت عليهم جوج كيسان ديال الماء وعصير ديال الحامضه، وغادي نخليهم حتى يطيبوا، ونزيد عليهم كاس ديال سنيده ونخليه يتعسل. السفرجل ديالي طاب، وباش نعرفوا طاب كنجربوا بالموس. اذا شنو درت دابا؟ صفيتو من هذاك الماء ديال الاول فاش تسلق. ودابا غادي نضيف واحد العويد ديال القرفه وكاس كبير ديال السنيده وغنخليه يتعسل. غادي نقص عليه البوطه ونخليه يطيب حتى يتعسل مزيان ونطفي عليه. السفرجل ديالي وجد، هو تعسل، غادي نطحنو. زدت ليه واحد المعلقة صغيرة ديال القرفه باش يعطيه اللون والمذاق، جا زوين. دابا غادي نطحنو. ال confiture ديال السفرجل ديالي هو موجود، زوين لذيذ كيشهي. ما طحنتوش يعني كامل، طحنت غير شوية، خليته الطرف صحاح كيجي زوين. نتمنى تجربوه.